والصلاة والسلام على رسول الله. سبحان الله وبحمده، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. رب نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، ونعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، ونعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. اللهم امين يا رب العالمين. بسم الله بدينا وعني بيصلينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحييكم وين ما كنتم ووقت ما كنتم. كنت تتفرجوا في الصباح ان شاء الله نهاركم اسعد الايام، كنت تتفرجوا فيها في العشية سامحوني على التعطيله، وليت نهبط الفيديوهات مخر شوي، الله غالب. باهي كي نهبط في النهار فيديو. ان شاء الله ربي يعيننا ويعينكم، وان شاء الله ربي يعطينا الوقت الطيب، وان شاء الله ربي يباركلنا في صحيحنا وفي وقتنا. نهار جديد، فيديو جديد، نتمنى فيه في هالمطر اللي قاعدة تنكد توا قدامي في الكور، انه ان شاء الله ربي يرزق الجميع النجاح والتوفيق، وخاصة الوليدات توا في المكتب، في ال lycée، في ال collège، في الجامعة. ان شاء الله ربي ينجح الجميع، وان شاء الله ربي يفرحكم بوليداتكم وينور بصيرتهم ويسهل لهم في كل ما هو صعيب. نهار جديد اليوم باش نعدوه في دار يما، باش تمشوا معايا. كملت يعني تكمل للفيديو اللي فات عشوية على محلاها، مناظر مزيانة، الأخضر قعيدة بين الكوجينة وبين الجنينة. تمتعوا معانا في هالنهير هذايا اللي كله طاقة إيجابية. اي نعم، نجوكم بالطاقة الإيجابية والنشاط والحيوية، وإن شاء الله أياماتكم كلها فرحة وبهجة وسرور. وشنية هي الدنيا وساعدك يلي قلبك زاهي، إن شاء الله ربي زاهينا أجمعين. هيا نبدأ على بركة الله في روتيننا لليوم. امشي وترك. عجبني هالفايونسي اللي عندي. شدي من غادي كيوم اعملي انتي من غادي وين تبلك لي، حطي ليه برا تبلك. السفرجل قالت لي السيدة نحي، نحي لك السفرجل ما نحيتش. قديتيه مهم نعاونك ولا ça va؟ باهي. وين انتي راهي تتبع فينا بالخطوه بيش. شوف بيش، احنا الجراري خرجناه. شوفوا كالزين، شوفوا كالزين، وكل عين وكل قد وكل فم وكل خد وكل قلب وكل حب وكل روح وكل عسل. والله يا نظافة ويا عفافه ويا محبة ويا موده. شوفوا البنات، يما شفتي الرمانه اللي طاحت؟ يمكن ما شفتهاش يما، راهو جابت الرمان. شوفوا هنا السفرجل، بارك الله. الرمان نحينا منه المرة الاخرى. هنا لشكون هما فما كعبات الفوق غاديك هيك، استنوني وينهم. تبارك الله كبيرة لين تفلقت ما نجمناش نهبطوا. وقت جيت انا ونوسه والسيدة هوينهم فما تبارك الله كمية امل فوق جو. هذه السفرج لقيتي فات نهزي واعملي المعجون نتاع السفرج، ما هزيتش. ها تبارك الله، ها ما شاء الله. هي راهو هنا راحة نفسية. شوفوا وجه ربي الواحد يشوف ما شاء الله. الاخر الدنيا اخرى ونظفناها. قالت صديقه محلاها نظفتوها ولت محلاها دا حلي ايامك. شوفوا كي صبت المطر بيش ما عادش تطلع هنا. يما عينها كان نحي الزيتون، تفاهمه هي والسيد على تنحية الزيتون هركي قلت لها نحي، غير كي كانت المطر ما تولهتش ماما باش تنحي. بري ماما انتي نحي البراد، هاي نمشو نحو البراد ونرجعو. شو ما شاء الله لون الزيتون، خليها هذيك نهزها للسيد. لون الزيت تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن. وما يتنحاش هكا، اما انا حبيت نوريكم. هاي هاني ليك وما يتنحاش كيك، اما انا وريت. شفت كيفاش ولا موف وما تحبش شكون يشجعها باش تنحي. ها شوفوا الخضار تبارك الله فصه يم وي طاح من حاجة. انا طاح لي من الشباكه، حلت لك الشباكه ماما. شو بيش والله كنت عفسها ماما وراكحه عاطيه الطوع. شو نطلعهم على كراسي نسيت. بيسه بيسه سبحان الله. قلت لها ماما بيشة كيفاش مشيت لها، هي مش normal، هي مش normal. ما ماما حنينه فيها وخزروا قداش المليكه، تعرف المليك خزر كيفاش تدحنس على ماما. برك تقولها ماما بيشه، تقولها ماما بركة بيشه تجيها تجي. ذيك علاش علاقتنا بها محبة كبيرة. راه باش نصور فيها هكاكه معناتها لمجرد اني نلعب في الفيديو ما يتحب. طقس البنات وديتكم بيه، منظر البنات وديتكم بيه، وسع. هذا هكا باش تحل لنا البيت. وانا وانتي هنا في الكوجين. نخليها نرجعها نصدرها. اي واضح. صبي وانا نروح كدايا كيما غطيب لنا كويس. جبت معايا ريتو البنات كي نجي نجيب معايا عود العالة نتاع التاي. جبت معايا عالة التاي حيت بدريتي وانا نقد. هذه جبتها الماما باش تقص عليها الخضر. طيب في طيب يما اليوم غاديك وين هذيك هي ذي؟ ها هي ها. ديما عندي مشكلة مع السباد، نلبسه هكاكا ونطبقه ومن بعد نولي نحل فيه كويس. تاي مع شوية لوز، حلي ما حتى على اللوز خليه يتقرب شلنا شوي مع شلنا كاكاوية. عندك يا يما كاكاوية هنا؟ يما شوفي المقجر الثاني فيه غاديكا فيه حاجة، فيه حاجة نتاع ها قوت فيش تقص. الغاز زاد لازم نعمروه. مش عارفه هي كملنا. هاو اللي نحط الفرن زاد. عندك الحديد الصغير انت؟ هناك. هاي هنا تو القصة من الكحله راهي فيها النعناع. فيها النعناع. هاي هي فيها نعناع. هيك هما وصلي. سلم حاجة. بدت كي بردت بدت توجع، طحت على ايدي وعلى هنا وحطيتها وتجرحت. حابة انا ريحه النعناع. قولوا لي في sachet كحلة. عندك ريحة الغاز، عندك ريحة الغاز. شوفوا البنات اللي قلت لكم عليه، نعرف عندها اللوز، كلها اللوز اهو غير نهرسوه. والتاي الاحمر قداش تحب نعمل تاي احمر يا يما؟ التاي الاحمر نحب نعمله وما زلت ما عملتش. التاي الاخضر ها هو، التاي الاحمر نحب نعمله وما عملتش. الشوكولا شو هذه ريت البنات نظمتهم انا قبل وقت دخلت امي هنا. هاهم قاعدين نحطهم لكم فنجان القهوة الكل. اها شفت الزين الركبة باهيه. هما جونا صغار نهار جينا حنا وسيدي جونا صغار يا اخي حبوا التاي ولا تحطيت لهم في الكيسان هذوم. شربنا حتى الكيسان هذوم هذوما اللي خديتهم ب3000 وقتها، وخديت منهم ليا ولامي. راهم 6 يدي كيما خديت لروحي خديت لهم. ناخذ انا وياها كيف. اكثر حاجة تعجبني، اكثر لقطة كانت تعمل فيها امي تو، وانا هي اللقطة دي هي لقطة الفورمة تك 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 تك، تعجبني على الاخر. نستنى فيها. شوفوا الراديو نتاع ماما محطوط فيه الاجواء الكل. هذه هي القعيده نتاعنا البسيطة الكالم اللي هكا تطل علينا بشري ماذا بها ري بحذان نادي، ونحن هنا قاعدين. هاي وينك ماما؟ ديما نجي نسمع الحس عند الجيران تاعي تك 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 تك. والله يا البنات ما عندكم علاش تحلفوني، ريحه اللوز طالعه تبارك الله، ريحه اللوز طالعه طالعه. اظن ما تعدلوش عليه، راهو normal كي تشدوه بمنديله هكا ولا حاجة يعمل الكيكه وبعدين يضحك. ها فرشيطه. ها يما قالت لي تو نهز لك فرشيطه اوريهم. ما شاء الله اخزي تبدا محمرة فيها كتقرميشه. برد التاي، الحشيشه قاعدة تطيب، نعملوها شوية نعناع وسكر. هاتيك القهوة اللي نرجعها لبلاصتها، هما نحيهم ونرجعهم لبلاصتهم، ولا نحط الكيسان نتاعي انا اللي نحط فيهم مغرفتي جبت الماء ونحطها في الكربون ونجي. هذه كنحطوها هنا كثير كثير. جيجوز تحتي الزيت هذه تشربي فيه. هي تاع 50 جيجوز. اوكي. هاي بابا جاي. ولا مازال ما طابش التاي. ربي. وليت البنات نقعد بالرنة ونوقف بالرنة. العالم تحدي من داي. شوف جايبه قدامي اموري انا نغسلها. حسيب هذه تليفون حميدة ها صور بيه. تعبت يا يما. وقواك ربي يعطيك بالعافية. امين يا ربي. شكرا المصورة بتاعي. ضحك المصورة بتاعي. أجواء تعرفوا ربيعية اليوم، طقس ربيعي بامتياز. اليوم طقس ربيعي بامتياز. مازالوا يطقطقوا. هاي مازالوا صغار. يطقطقوا البنات. تك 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 تك. هذا يلزمه يغلى. ها جبتني باش تصفي. وهنا يما تصفي. نشوف كاس التاي البنات لازم كيفاش يكون. شفت التاي لازم كيفاش يكون لون. ها هو لونه كيفاش يكون ما شاء الله. غير ال vapeur. نحط له النعناع. ها هو النعناع. الصفة دي تعجبني انا. غسلته يما juste باش تصفي. هيا حطي. حطي ماما. هذه النعناع. تكون ماشي يجي غلوه ونقصوا عليه. هكا غلوه ونقصوا عليه قالت. وليت البنات نقعد بالرنه ونوقف بالرنه. العالم تحدي من داي. شوفوا جايبه قدامي اموري انا نغسلها. حسيلو هذا تليفون حميدة ها صور بيه. تعبت يا يما. وقواك ربي يعطيك بالعافية. امين يا ربي. شكرا المصورة نتاعي انا كيفاش ضحك المصورة نتاعي انا. اجواء تعرفوا ربيعية اليوم، طقس ربيعي بامتياز. اسمعي هما مازالوا يطقطقوا. مازالوا صغار. يطقطقوا البنات. تك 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 تك. اي الغاز قصيتيها بالتي؟ لا قصي. ليه ما تنسي بالتي هاتي؟ ماني ما استانستش هي. صيد لك سيدي. لا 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 مش سخون. هاي اعمل في حاجة ساعة كبيرة. هاي جيبي انا جبت ولا نجيب هوا. نعمل في الجين نقعد باش يبرد في الساعة. خلص ياه. حط انا يما اللوز. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. هذين هاي صبي هيا هيا رسالة. تفضل. حي على الفلاح، حي على الصلاة. بسم الله يرحمنا ويرحمكم الله. صباح السكر يوم. شوفوا بجاه ربي، شوفوا بجاه ربي وين قاعدة تني. شوفوا ولدي يا ناس، الزين والعين والرباية والعقالة والرزانة. شوف جت ماما وقفت. أب. هاي هاي شوف، مش نمشي الكرسي استانست صاي اي ما في جيبي، استانست صاي غاديك لينا. يما انا معايا ايد ربي. شو بنتها كيف جت؟ والله يا طلعت طلعة يا البنات. هاي زي البيبي. هاي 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 هاي. ها نبلش نحكوا شوي، احنا هكا في شوي نزيدو نحكوا. هاي ميمو، هاي هاي بيشة، هاي هاي بيبيشتي، هاي هاي. عاودت تطلع دايما من هنا، ما شاء الله عاودت ولدت من هنا. مش نحيناه المرة الأخرى ذي؟ لا نحيناه كله. شوفي سبحان الله، حتى العصفور ولا يجي ياكل. شوفوا بيشا وين قعدت لي. في بالكم هي هربة عليا ولا بعيدة علي؟ أنا وياها. هذايا جديد اللي ولدته في بالك ولا لا؟ هذايا جديد اللي ولدته، نحيناه المرة الأخرى. هذايا جديد. كعبة عجبتني هيا. شوي ما زرعوهم وين في المتلوني، المتلوني خلي تناديك حبيت ان شاء الله تحبيني. لازم بنتي، لازم بنتي. شوفوا الحنانة، أنا جيت جتني تجري وخضروا المشي وين، شفتوا المشي وين؟ ما شاء الله تبارك الرحمن. يا ربي فرج كربنا وكرب جميع المؤمنين، يا ربي فرح قلوبنا أجمعين، يا ربي بقي علينا الستر أجمعين، يا ربي جنة ونقبلوا ونربحوا. خط الطيارة نقول لها أنا السردوك البنات.